مساء الخير يا جماعة. ادي الكمانجة ماشية بقى. استاذ بندر، استاذ عبد العزيز، واستاذ مبارك، واستاذ والله يعني سامحوني لو كنت بنسى الاسامي. ادي الجهاز مطفي، ادي الجهاز مطفي اهو، وادي البرنامج بالظبط. التوليفة اهي يا استاذ بندر، التوليفة اهي، التوليفة اهي. معرفش انت شايف ولا لا، سجلها عندك. التوليفة اهي، التوليفة اهي. تمام، هبتدي اهو. تسمع صوت الكلارنيت. بص بقى الفرق هنا لما تعزف باسلوب الكلارنيت ولما تعزف باسلوب الكمانجة، ده بيختلف في الصوت. هنا مثلا هلعب الاول باسلوب الكلارنيت مثلا. مثلا اسلوب الناي مثلا.